أعزائنا المشاهدين، قبل بدء الفيديو نتمنى منكم الاشتراك في قناتنا وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد الأخبار، ولا تنسوا الضغط على لايك فهذا يدعمنا كثيرا. بارك الله فيكم. كشفت مصالح الأرصاد الجوية الجزائرية اليوم الخميس عن تساقط أمطار رعدية غزيرة مرفوقة بحبات للبرد على الولايات الشمالية للوطن طيلة نهار اليوم الخميس. وحسب تنبيه لذات المصالح يحذر من تساقط أمطار رعدية غزيرة مرفوقة ببرد على الولايات الشمالية للوطن بداية من 6 من صبيحة اليوم الخميس إلى غاية 6 من صبيحة يوم غد الجمعة بحول الله تعالى، بكميات تتعدى 50 ملم محليا. أما عن الولايات المعنية بتساقط الأمطار فهي كل من الولايات التالية: تلبسان، أشلف، بومرداس، تيبازا، الجزائر العاصمة، تيزي وزو، عين تيموشنت، وهران، مستغانم، البويرة، البليدة، المدية، عين دفلة، تيسمسيل، تيارت، غيليزان، معسكر، وسيدي بلعباس.